انا جيت. شكرا شكرا لكم بزاف، سمحوا لي خلعتكم عليا. شكرا للناس اللي كيبغيوني. شوفوا، ما يمكنش شحال ديال les messages. انا مريضه ولكن فرحانه. تلقيت الاف الالاف ديال الالاف ديال les messages، بزاف. شكرا والله، دراري وبنات وكل شيء، امهات شكرا شكرا لكم من القلب والله. شكرا على الحب ديالكم، شكرا حيت خلعتوا عليا. الصراحة زوين الاحساس ديال تحس بالناس كيبغيوك. شوفوا، ربي ملي كيبغي شي واحد كيحبب خلقو فيه. ناري فيه الكحبه وما قادراش تنكحب حيت داكشي عندي في كرشي هذا. المهم، كنت باغا نطلل عليكم البارح، دايرة الفلتر بعدا. شحال هادي ما درت الفلتر حيت حالتي والله. كنت باغا نطلل عليكم البارح باش نهضر معكم داكشي ولكن الجهد. ايوا يا لاله، نعاود لكم قصة حيت كلشي باغي يعرف. شوفوا، انا كما قلت لكم 5 سنين وهي فيا المراره، ملي كنت حامله بفنه ياكم مع البديه ديال كورونا. صافي، مهم ماشي تهاونت انا. فاش لقات عندي الطبيبة شنو قالت لي؟ قالت لي راهما الحجرات كبار شي شويه، ما يمشيولكش في هذاك المسلك. وانا قلت OK. قالت لي زعما ما تخافيش. ما خفتش انا، ما خفتش شي ايام، ما خفتش 5 سنين. تجاوني les crises متتاليين هاد الشهر هذا الاخر، فجيت درت l'opération. شنقول لكم، الطبيب قال لي هنايا في مصحه ديال العرايش، الطبيب سميتو مهدي، الله يكثر خيره والله، شكرا ليه بزاف بزاف. قال لي: نرجس، كون ما جيتيش كنتي تموتي، كان ممكن ان المرارة تفرقع. عرفتوا كيفاش لقاوها؟ شوفوا، وراني الفيديو ديالها، ما تخلعت. كنقول كيفاش انا عطاني قلبي وعقلي وكنقيل ننصح الناس وهذا، كيفاش انا تهاونت لهاد الدرجة هذه؟ انا جاتني الدوخه وخليت راسي في هذيك الحاله. ما يمكنش. علاش؟ عندي مسؤوليات، عندي شحال من حاجة في حياتي مهمه، وانا جالسة ماشي في هذا العالم. كنقول حتى من بعد، حتى من بعد، وبقيت كنت غنموت. شوفوا، بقيت 48 ساعة ولا 3 ايام كانت تفرقع علي المراره، كنت غنموت. زيدكم واحد الحاجه، مهم سمحوا لي على هذه الكلمه، شي دوك السائل والجدار ديال المرارة لقاوه، حاشاكم حاشاكم، كله قيح. المهم سمحوا لي، انا كنعيف وما كنبغيش نقول هادشي هذا حتى الناس اللي كيعيفوا. يعني كنت في حاله خطيرة جدا وانا ما واعياش. ما تهاونوش نهائيا. جاتني الدوخه. قال لي الطبيب دازت vraiment عملية صعيبه، حيت كان ممكن ان كنت sensible بزاف، كان ممكن ان تفرقع ودير الله يستر شي تسمم في الدم. المهم خرجوا لي خمسة ديال الحجرات كبار. دابا داوهم المختبر باش، ناري هاد الكحبه كتضحك، باش يديروا لهم تحاليل ويشوفوا شنو كاين تما. وانا نحتفظ لكم بوحده، قلت لساره تغسلها وخبيتها souvenir. استعدوا انتم. شوف، هذه هي الصغيرة في خوتها، اما الاخرين وحده بعدا قد الكره ديال الجولف قدها، هذيك مشات للمختبر. هذه هي الصغيرة في خوتها، يعني عندها اكثر من 5 سنين، يعني هذه كبر من فنه. فنه وبقى ما عندهاش 5 سنين. يعني شوفوا قداش وتخيلوا خمسة، وهذه راه صغيرة، اخرين راه كبار. حجرة حجرة، شتي تشير على شي واحد والله تيتفلق حجرة. هادي كان هادو كانوا يقتلوني. يعني اذا كان عندك شي مشكل بحال هكا. عليكم السلام. الحمد لله خالتي، ربي يخليك. لا، شوفوا، من الاخر، حرقاتك المرارة، عرفتي فيها الحجر، حيدي عليك الزبل صافي والله، حيت راه ممكن تكون شي نتيجة كارثيه. انا كنت نمشي ونخلي جوج بنيتات باقيين صغار. باغاش نبكي، ولكن vraiment هادشي هذا عذبني نفسيا من بعد ولمت راسي بزاف. كنلقى بزاف د الوحدين كيقولوا لي راه انا باغا نحيدوها. انا حيدتها هنا في clinique في العرايش، clinique مصحه العرايش. الحمد لله تعاملوا معايا تعامل زوين، وكنت في اي بلاصة كنت نمشي نحيدها، mais الحمد لله قلت نحيدها هنا حدا ماما وخوتي وليداتي. جات عندي رحمه وفنه مساكن، عرفتي فنه بكات رحمه مامو. انا صورتهم، انا نحط لكم فيديو. ناري بعدا واحد الحاجه، شكرا الناس ديال العرايش اللي جاو عندي، اللي كنعرفهم، اللي ما كنعرفهمش مساكن جاو عندي. الناس عرفوني فين كاينه، كيدوروا على les cliniques حتى كيطيحوا فيا.